صباح الخير عليكم، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيين. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم البنات غادي نديرو كيكه البنات، ولا غادي نديرو كاطو كريم اللي غادي نديروه الشوكولا كله، يعني لا جينواز البنات تكون الشوكولا والكريمه الشوكولا بواحد الطريقه رائعه وغزاله البنات وسهله التحضير ان شاء الله. غادي نديرو البنات جينواز البنات ديال المقله اللي كتجي في حقيقه غزاله، هذيك الجينواز المقله، ونبداو الطريقه ان شاء الله. هنا البنات عندي 4 ديال البيضات كيف ما كتشوفوا، حجم كبير. هنا عندي كاس ديال سميده قياس كاس ديال الشاي ولا كاس العنبه. غادي نخلطو الكل جيدا كيف ما كتشوفوا مزيان بحال هكا حتى السميده وداك البيض البنات ينسجموا مع بعضياتهم مزيان. ونضيفوا البنات كاس ديال الزيت حتى هو كاس ديال العنبه البنات بحال هكا. نخلطوا الخليط مزيان حتى ينسجم مع بعضياته. نديروا البنات 3 المعالق كبار ديال بودره الكاكاو، نتوما يكونوا عامرين كما قلت لكم. بغيناها تجينا كلها كاكاو، يعني مذاق ديال الكاكاو البنات باين فيها. نخلطوا هادشي عاود حتى هو جيدا. وغادي نزيدو البنات 2 كيسان ونص ديال الطحين ديال الدقيق الابيض، ونخلطو هكايا حتى هو غير بشويه حتى ينسجم الخليط مع بعضياتو. نزيدو الكاس الثاني حتى هو نخلطوه غير بشويه حتى ينسجم الخليط مع بعضياتو. ونزيد البنات نصف كاس من الحليب كما كتشوفوا، نصف كاس بحال هكايا. ندير بحال هاد الطريقه هادي البنات. ضروري هاد الحليب يجي وسط هاد الجينواز البنات، غير بحال هكا يتخلط غير بهاد الطريقه هادي حتى ينسجم الخليط مع بعضياتو. خلطنا البنات هادشي مزيان. دابا غادي نضيفو نصف كاس ديال الطحين، نزيدو البنات نص كاس ديال الطحين، وغادي نديرو معاه 2 خميرات البنات 8 غرام، يعني 16 غرام بيناتهم بجوج. صافي. ونخلطو هاد الخليط مع بعضياتهم. هاد العناصر هادي تنسجم مزيان، ضروري خص الخميره تنسجم البنات مع الخليط. صافي البنات كما كتشوفوا دابا كلشي تخلط مع بعضياتو. دابا غادي ندوزو نطيبو الجينواز ديالنا البنات في المقله ولا في الطيفال. درت البنات الطيفال تسخن كما كتشوفوا، هانتوما درتها تسخن. غادي ندير لها قطيره بحال هكا ديال الزيت باش ما تلصقناش المقله البنات. انا ما كتلصقش عندي هذه في الحقيقه، ولكن احتياطا وصافي. كما تسخن ناخذ البنات المغرف بحال هكايا، وغادي ندير الجينواز هنا بالطريقه هذه. غادي نحاولوا نمشيوها هكا، نحاولوا نمشيوها البنات مزيان. نديروها بحال هكا ونغطيو البنات الجينواز ديالنا طيب، ونغطيوها ونخليوها طيب على خطرها على نار مهيل. اثناء البنات لي الجينواز ديالنا كطيب، هانتوما راه طيبت واحد 2 وباقيين 2 اخرين البنات كيطيبوا. غادي نوجدوا الكريمه. هنا عندي البنات كريم شونتي، عندي هنا 250 غرام. غادي نحتاج لها نصف لتر من الحليب. عندي نص لتر البنات ديال الحليب كامل. وغادي ندير معاه 2 معالق كبار ديال بودره الكاكاو هكا. وغادي نخلط البنات، نبقى نضرب في الكريمه البنات حتى يعقد وتطلع مزيان. هانتوما البنات بقيت كنضرب في داك الكريمه حتى عقدات كيف ما كتشوفوا. صافي. ودابا الكريم ديالنا ها هو وجد. دابا غادي نخليوها عدالين حتى توجد لنا الجينواز باش نفينو الحلوه ديالنا ان شاء الله.
محتاجه البنات مول داير بحال هذا كما كتشوفوا هانتوما، وحطيت عليه الجينواز وغادي نسقيه بالحليب. انا كنفضل البنات نسقيه بالحليب احسن من داك السيرو بحال هكايا. نسقيوه البنات مزيان باش يجي زوين وكيجي في انتشار بديك الحليبه ديالو صافي. وغادي نمشي الكريم ديالي هنايا بهاد الطريقه هادي. درت البنات تبقى الاولاد الكريم، دابا ندير جينواز هكا وحتى هي غادي نسقيها بالحليب بهاد الطريقه هادي هكا احسن. البنات كتخدموا بيديكم كتحكموا في كل شيء كتريبلوه. درت الكريم وغادي نقادو كلاصيت البنات هاد الوجه هذا. دابا غادي ندخل الكونجيلاتور تشد راسها شي شويه وغادي ندوزو باش نوجدو الكلاصاج ديالها. الكلاصاج البنات باش نكلاصيو الحلوى، هنايا عندي في هاد السبيله هادي عندي كاس ديال العنبه ديال الكاكاو وغادي نضيف معاه كاس ديال الحليب ونضيف معاه كاس ديال السنيده. ونحتاج البنات كاس ديال الزيت معمرش وغادي نحركو كلشي كما كتشوفوا البنات. غادي كلشي في هذا الكاس هذا البنات غادي يتخلط. بدلت هذيك الجبانه ما كفاتنيش، غادي نضرب هذا الخليط مع بعضياتو وعاد نبدا نزيد الزيت شويه بشويه ونضيفوا له الزيت البنات ونضيفوه مزيان حتى يتخلطوا هاد العناصر مع بعضياتهم. هانتوما البنات الكلاصاج ديالنا هانتوما ها هو عاقد ها هو وجد. هانتوما شوفوا نجيبو البنات الكلاصاج ونطبقوه على الحلوه ديالنا. بغينا تكون عندنا تبقى تكون شويه البنات غليظه بزاف يعني عامره. نسيت البنات الوجه. دابا غادي نهز الكيك ديالنا بحال هكا وغادي ندير له الفيرميسيل في الجناب بحال هكايا مزيان بهاد الطريقه هادي بحال هكا البنات. غادي ندور الفيرميسيل من الجناب عليه كامل. ولا البنات الفينيسيون درنا الفيرميسيل من الجناب، دابا غادي نديرو وريضات بحال هكايا في الجناب هنا هكايا. بالنسبه للبنات الفينيسيون بحال هكايا. الفينيسيون البنات كيبقى اختياري، المهم لا باز راكم خديتوها. دابا الفينيسيون كيبقى اختياري، فينيو بالطريقه اللي بغيتو نتوما. نتوما البنات دورت الكريمه كلها على الحلوه ديالنا. اللي بنات هنا الراس هذا البنات كيبقى اختياري، فينيو كيف ما بغيتو هكا. وندير هاد الوريضه هنا ونجي للجناب ديالها ندير هاد الوريقات هكايا بحال هكايا. ناخذ البنات هاد الكاطو هذا حتى هو غادي نزوقو به بحال هكايا. هادو البنات هاد الشكلاط هادو كيتصوب دوك ليمونتيف باش كان الفيني والصابلي حتى هما نديرهم هكا. هانتوما البنات السيجار درتلو هكاك. غادي ندير هادو هنا. وهذا البنات الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا. هانتوما شوفوا كي جا. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، ديروا لايك للفيديو ودعموا القناه باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.